قحبات الشام وفطايس الشام، رجع صقاركم وصقار سوريا. اخواتي القحبة، اكيد عنكم اني الكبير ملقب بعير التنين، اتبع بك السخت عالراب السوري. عير الحقير، اعمل بك السختك تفجير، اشحط كس اختك حتى بالجنزير، اشمط كس اختك بعير الخنزير، اخلي كس اختك من ضربات عير بساحة اليوتيوب تطير. ابن القحبة، يلا ولك ابن الحيوانة، راح انيج اختك واني كلش بالبصمات مبسوط. راح انيج اختك واشمط بطيز اختك البوت، راح انيج اختك وابلع كس اختك العود، ولك راح انيج اختك واشمط على الحدود، ولك راح انيج اختك وعيارك كس اختك كلش مبسوط. يلا ولك ابن الفاطس، يلا راح انيج اختك اني وبالبحر، راح انيج اختك حتى العصر، راح انيج اختك وادفع تحت الجسر، راح انيج اختك واكل على طيز اختك البزر، راح انيج اختك واخلي كس اختك من العير كلش تنقهر. يلا ولك ابن الحيوانة، يلا لخلي اليوتيوب يشهد على اهلك وعلي.